قصة النهاردة قصة أول شخص جار بالقرآن الكريم، والرسول قال: من أراد أن يقرأ القرآن غضا فاقرأوه بصوته. أمه تبقى الصحابية أم عبد بنت عبد ود بن سواء، ليه أخين واتجوز وكان عنده 7 أولاد وبنتين. كان شاب قصير ورفيع من عيلة فقيرة، كان بيشتغل راعي أغنام واتعرف بأنه أمين، ومن كتر أمانته ما كانش يقدر يفرط في أي حاجة حتى لو شوية لبن. وفي يوم وهو قاعد لقى راجلين داخلين عليه. الراجلين دول كان الرسول صلى الله عليه وسلم وأبو بكر الصديق رضي الله عنه. طلب الرسول منه شوية من لبن الأغنام، راح بكل شجاعة قال له: آسف، ما أقدرش أفرط فيه لأن دول أمانة وأنا مجرد مسؤول عنهم. فسأله الرسول: طيب في واحدة فيهم مفهومش أو ما بتنزلش لبن؟ قال له: في واحدة ضعيفة جدا ومن كتر ضعفها ما بتنزلش لبن. راح رسول الله مسكها وبعدها بقى اللبن ينزل منها كتير، وشرب رسولنا الكريم هو وأبو بكر. من كتر استغرابه سأله وقال له: أنت عملت كده إزاي؟ ساحر؟ طيب ممكن تعلمني إزاي عملت كده؟ راح الرسول صلى الله عليه وسلم قرب منه ومسح بإيده على راسه وقال له: أنت غلام معلم، وسابه ومشي. الصحابي ده فضل واقف مستغرب إيه الإحساس الغريب اللي حس بيه ده. روح عبد الله بن مسعود وفضل ساكت. مامته لاحظت وبدأت تستغربه فسألته: مالك؟ إيه اللي حصل؟ وليه ما أكلتش؟ قال لها: حاسس بإحساس غريب، وبدأ يحكي لها اللي حصل. ووسط كلامه قال لها: أنا لو ينفع كنت أسيب الأغنام وأمشي وراه كنت عملت كده، من كتر ما قلبي اتعلق بيه، كأنه مش إنسان زينا، حد مختلف، بس للأسف الأغنام دي أمانة في رقبتي. مامته وهو بيحكي كانت فخورة بأمانة ابنها. ومن اليوم ده الصحابي الأمين بقى يتبع رسول الله، والموقف ده كان سبب إسلامه، وبدأ يقرب أكتر لربنا. أسلم وخلى مامته تأسلم وناس من أهله يأسلموا، ومن بعدها بقى يجهر بالقرآن قدام قريش رغم إنه ضعيف، بس اتحمل كل وسائلهم في إيذائه من ضرب وتعذيب، غير إنه شاهد كتير من المعارك. وأهم معركة لما قتل أبو جهل وقطع راسه في معركة بدر. اتولى قضاء وزارة الكوفة في خلافة عمر، واتعرف بالشجاعة والأمانة، وكان خير معلم وناصح وشخص مليان تسامح، لدرجة إنه في مرة اتسرق في السوق، فكل الناس اللي حواليه قالوا له: يلا ندعي على اللي سارق. قال: لا، أنا صاحب المال، أنا هدعي وأنتوا قولوا آمين. وبدأ يدعي ويقول: يا رب لو كان اللي سارق ده محتاج فبارك له يا رب في المال، وإن كان مش محتاج فاجعله آخر ذنب يرتكبه. وزي ما اتولد فقير اتوفى محبوب في الكوفة سنة 32 هجرية. ودي كانت قصة الصحابي العظيم أبو عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. لو عندك معلومات عن عبد الله بن مسعود اكتبها لنا في الكومنتات وشاركنا رأيك. اعمل سبسكرايب للقناة وما تنساش اللايك والشير، واستنونا في قصة جديدة من قصص الصحابة.